Hey guys، مرحبا بكم في فيديو جديد. الفيديو هذا غيكون Q&A. حطيت لكم واحد story في انستغرام وقلت لكم كتبوا لي اعترافات ليليه، وندخلوا نشوفوا المصيبة ديال غنشوه يماكم اليوم، غنشوهكم. تخيل دابا انت قلتي لبنادم حط لي اعتراف ليلي، قال لك شنو نستافد دابا؟ انا دابا صبر صبر نشعل واحد البوله. هي شي فيديو جديد هذا. دابا انا حط story كتب لكم هادشي راه غندوزو بفيديو، هي شي فيديو جديد هذا. كيعجبني داكشي اللي كدير. انت الله يهديك، راهي بحال اختي هذيك. لا لا هي بحال اختي. ما كرهتش نوض نلقاك وصلتي ل 100 K. الله تي انا ما كرهتش نعس نفيق نلقى راسي ضارب شي على الاقل شي 1000. دراري شوف الناس اللي كيتفرجوا فيا وما كيدايرينش abonner اكثر من الناس اللي دايرين abonner. دابا دير abonner باش يتركوموندا الفيديو يطلع عند واحد اخر وهكا تكبر العائلة ديالنا. انا بالعسل. What the fuck، what the fuck يا خرا شنو هذا؟ ساكن مع دارنا. Wait، واش صحابك حنا ساكنين في الزنقة؟ ما فهمتش دوك الدراري اللي كيقول لك والبنات انا ولد دارنا، شنو كيسحابك زعما حنا راه ساكنين في la salle ولا ساكنين في شي زنقه ولا في قريطه نتاع عساس؟ راه حتى حنا ولاد دارنا صاحبي. انا مازال كنبول في الفراش. Wait، واش كاين شي واحد كيبول في الفراش؟ اخويا ما عندي ما ندير لك. واش مصاحب؟ اعترافات ليليه ماشي تسولوني انا ما تسولونيش، نتوما اعترفوا لي بشي حاجة. امتى ناوي تتزوج؟ Oh my God. انا في الساعة ما عواش. واش عمركم شي واحد حمق يتزوج؟ علاش كدير يوتيوب؟ يوتيوب كنديرو عن حب، يعني اي حاجة كدير عن حب كتوصل فيها. ماشي انا ما ضامنش، يعني الطريق هذه مظلامه بالنسبة ليا، واحد حشيشه سوداء فهمتي، ولكن غادي فيها، غادي ربي غيسهل فهمتي. كنديرو حاجة كنبغي انا يوتيوب، كنبغي نكريي فيديوهات، كنبغي كلشي فهمتي. كنبغيك حتى انا. ولا وراه هي بحال اختي هذيك، انا كنحسبها بحال اختي. ولا لا، ولا لا ما تقلقيش. بغيت نعس ونفيق نلقى هادشي اللي انا فيه ما كاينش، وكنت غير كنحلم. What the fuck? شي يلا دابا هذا شنو باغي؟ واش باغي تهز احسن شي صمار؟ راه شي صمه ولا شي حجره؟ ولا شي حجره ولا شي لا لا غير جلس علاش بغيت فوقاش ما ولا شي حجره ولا شي لا لا غير جلس علاش بغيت. حتى لهنا نكون وصلنا ل fin تاع الفيديو. ربي هربتوني نتوما في هاد الاعترافات هادي، اخر مرة ندير شي اعترافات. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، ما تنساش تخلي معك واحد like واحد commentaire زوين. كان معكم حمزة، الله.